يبقى ب 100 جنيه واللانج الجديده يا جماعه ده اللارج بتاعه كل ده معانا على 200 قرط جينز رجالي ب 100 جنيه كل ده الاربعه اكس يا جماعه على 100 جنيه بحر مقاسات خاصه على 100 جنيه ده ب 150 جنيه فور سايز مستورد على 200 جنيه كل ده معانا على 100 جنيه يا جماعه عادي على 125 مش 150 النهارده نقول ب 100 نقدر بيظبطوا لكم الاسعار والاخضر الجديد برضو اللون ده كده اشكال حلو قوي يعني ما تعدوش جنس رجالي على 100 جنيه اوفر سايز ب 120 جنيه النهارده 150 يا جماعه لحد 3 اكس ب 250 مورد اوفر سايز الشغل الجديد ده معانا على 120 جنيه الاوفر سايز يا جماعه لحد 14 اكس 50 جنيه الشباب المترقعين معانا على 150 جنيه ده معانا على 120 جنيه الفاشون يا جماعه معانا على 300 جنيه بيكا على 250 مستورد ب 150 جنيه 125 كان معانا كبيره خاصه كان معانا ب 150 جنيه هاتريك رجال جنيه اوفر سايز يا جماعه لحد 2 وعامل معانا 125 جنيه تلبيسه كبير ده ب 250 جنيه 230 جنيه ده التركي انا على 150 جنيه 25 جنيه لحد 150 جنيه النهارده يا جماعه 150 جنيه الجبردين 25 جنيه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد ازيك يا بنو ازي حضرتك يا ام مكه عامله ايه الحمد لله كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد كان علينا علينا وعليكم برضه تمام احنا هنبدا النهارده عروض بعد العيد تمام هنبدا بايه معانا ان شاء الله عندنا النهارده بولو هنبدا ببولو حاجه زي دي كده اهو تمام حلو قبل ما نرميه بقى يعني عشان جرجس عودك على الرمي على طول قبل ما السعر طيب النهارده تمام هنعمله النهارده العرض ب 100 ب 100 ب 100 واللي هياخد اربعه هنزل له 25 تمام يبقى ب 375 يعني ده النهارده هيبقى ب 100 جنيه واللي هياخد اربعه يبقى ب 375 تمام عليهم خصم 25 خمس بورت زي ما انت شايفه كده اهو حلو قوي دي يا جماعه حلوه جدا كده ده مش بيكا يا جماعه ده مش بيكا دي خمس بورت كده أيه. ده معانا على 100 جنيه مقاسات لحد كام معاك من سمول لحد 4 اكس لحد 4 اكس على 100 جنيه أيه. بصوا كل ده ال 4 اكس يا جماعه على 100 جنيه زي ما انتم شايفين بص الالوانات كده بصوا بالوانه كلها كل ده معانا على 100 جنيه لحد 4 اكس الالوان الجديده والغوامق اللي تمشي رجالي برضو كله بقى يعني دي بس انا 2 اكس لا بس الاثنين تجيب 3 دي تلبسني يعني. انا بزياده تمام أهو. كل ده معانا على 100 جنيه يا جماعه كل ده عرض ال 100 النهارده والاربعه بكام يا مكه؟ والاربعه ب 375 كل ده معانا على 100 جنيه يا جماعه لحد 4 اكس بص الالوانات تمام خالص بقى عشان ايه؟ غوامق وفواتح وكده مش هفرد كل الالوان تمام الواننا كلها كلها متاحه كل ده معانا على 100 جنيه النهارده يا جماعه لا والاخضر الجديد برده اللون ده جديد قوي يا جماعه اللون ده جديد جدا كل ده معانا على 100 تمام اشتري برده على الاوفر سايز كده الاوفر سايز برده اهو الساده حلو قوي الساده ونقشه بسيطه كده من الجنب كان معانا الاوفر سايز ب 125 125 جنيه والحبايب مكه ب 120 120 جنيه يا جماعه يلا بنضحك الاوفر سايز ب 120 جنيه النهارده تمام تسلم ايدك برده بالوانه الوانات كتير خالص استنى لنا بقى ارفع لنا الاثنين ناخد سكرين كل ده معانا على 120 جنيه الاوفر سايز يا جماعه ب 120 تسلم ايدك تمام. لحد 2 اكس لحد 2 من ميديوم ل 2 اكس تمام تسلم ايدك بص ايه يا كرم بصوا كل ده معانا على 120 جنيه اوفر سايز يا جماعه بكل الوانه زي ما انتم شايفين عندي برضو بقى تمام الوانات كتير خالص عندي الاسود والاورنج تمام إيه؟ الوانه كلها متاحه يا جماعه او المنتو الوان ثانيه كتير بصوا كده الاورنج بتاعه برضو كل ده معانا على 120 جنيه دي رسومات مختلفه على 120 جنيه اوفر سايز تمام وجبت لك برضو البولو العادي اهو ده البولو العادي كان معانا النهارده البولو العادي استنى ما ترميش كام معانا نقول 130 نقول 125 نقول 125 125 مش هنزعل ده البولو يا جماعه على 125 جنيه ده لحد كام اكس معانا النهارده؟ لحد 2 اكس لحد 2 اكس على 125 خلي بالك سعره زاد بس انا عندي الكميه هو ده 2 اكس استنى لنا بس كده لاني لو 2 يبقى 2 اكس ده مقاسه يلبس 3 يا جماعه مش 2 وعامل معانا 125 جنيه بس هو مكتوب عليه 2 اكس مش 3 بس انا بقول المقاس مرتاح يعني حلو جدا بكل برضو الوان واشكال كل الالوانات والمنت موجود منه كمان كل ده معانا يا جماعه ب 125 جنيه لحد 2 اكس تمام تمام تسلم ايدك حلو قوي الاسود والاسود بتاعه كل الالوانات تمام بصوا كده المسترد بتاعه تحفه يا جماعه كل ده معانا على 125 جنيه لحد 2 اكس يا جماعه بولو برده بالوانه كلها ودي المنت بتاعه كله ب 125 بصوا الرصاصي حلو قوي قوي كل ده ب 125 يعني في مسترد وفي اصفر يعني الدرجات موجوده كلها بص كده حلو قوي كل ده ب 125 جنيه وادي الكحل وادي الكحل يعني جاب لكم كل الدرجات كل ده معانا على 125 جنيه لحد 2 اكس والاثنين بتاعه يجيب 3 فعليا بصي تمام. ده اوفر سايز فانكي بينزل اسود وابيض بس اسود وابيض بس تمام تمام هتوريه لنا برده معانا دول اخر دست عندي اخر دست اللي هو الفانكي ده فانا عامل برده عليهم عرض استنى لنا قطعه قطعه كده وتقول لنا عرضهم ايه النهارده كلها بص كده سعره قبل ما نرميه كامل فانكي
نقول 170 جنيه مش 180. يعني الفانكي ده يبقى معانا ب 170 جنيه. اه بس دول اخر حاجه عندي. يعني في دستتين منه. في دسته واحده. دسته واحده. تمام. الابيض رسمه. كل ده معانا على 170 جنيه الفانكي يا جماعه. وادي رسمه ثانيه. واسود رسمه ثانيه كل ده على 170. الفانكي الشبابي كله ب 170 جنيه النهارده. حلو قوي كل ده ب 170 جنيه الشغل الشبابي. تسلم ايدك. تمام. اخر دسته. اخر دسته. وعندي برضو اوفر سايز. اوفر سايز. مستورد. كان معانا المستورد يعمل 200 جنيه. 200 جنيه اوفر سايز مستورد. اعذرونا الاسعار عليت شويه. استنى لي اخد سكرين قبل ما نرمي. كل ده معانا اوفر سايز مستورد على 200 جنيه. تمام. لحد 2 اكس. لحد 2 بس ال 2 اكس في الاوفر سايز بيلبس ثلاثه. تلبيسه كبير. عشان بيبقى تلبيس واسع شويه. يعني المقاس دوت كده هو لارج. ده ما شاء الله عليه لارج موجود لحد 2 اكس. قلنا معانا على 200 وكام؟ قلنا 200 وكام؟ ايه دوت 200 جنيه بس. 200 جنيه ده اوفر سايز يا جماعه مستورد على 200 جنيه. اشكال كتير خالص. تسلم ايدك. حلو قوي قوي. كتير خالص. ده برده نفس الاسعار. اه كله. استنى لنا ناخد سكرين. هات لنا دور الاثنين كده. كل ده معانا على 200 جنيه اوفر سايز يا جماعه لحد 2 اكس كله مستورد. تسلم ايديك. تمام. اهو. حلو قوي. تلك اوفر سايز ثاني برده. تسلم ايدك. بصوا معانا برضو الشغل المستورد ده كان معانا برضو. ده 200 برضو. كل ده معانا اوفر سايز ب 200 وعارفه ان ده مستورد. حلو قوي. كل ده معانا على 200 جنيه كل حاجه. وفي منه المصري نفس الشكل يا جماعه عشان ما يختلطش عليكم الامر. كان ارخص من كده بكتير. كل ده معانا على 200 جنيه. بصوا يا جماعه كل ده معانا ب 200 جنيه مستورد اوفر سايز الشغل الجديد. الاخضر بتاعه تحفه. بص يعني بصوا كده. بصوا كل ده معانا على 200 جنيه اوفر سايز مستورد. برضه في زياده في الاسعار جامده بس احنا على قد ما بنقدر بيظبطوا لكم الاسعار. يعني الأسعار. كل ده معانا على 200 جنيه يا جماعه. بصوا باشكاله كلها على 200. ارفع لي لونين بقى ناخد عليهم سكرين كده لون كمان بعد اذنك. بصوا كده عشان تاخدوا سكرينات بس في اول الفيديو. اه الاخضر بتاعه حلو جدا. كل ده معانا اوفر سايز مستورد على 200 جنيه. تسلم ايدك. تمام. معانا برضو شغل المستورد وهدلنا عليه في العرض. ايه الجمال ده؟ كام ده معانا النهارده؟ ده موديل. انا طبعا مش هفرد الموديل بالوانه. تمام عشان وقت الفيديو. تمام. طب كام معانا؟ اي موديل من دوت ب 230 جنيه. ده ب 230 جنيه ده مستورد طباعه وش وظهر يا جماعه. ماشي. تسلم ايديك. الوانه كلها متاحه. كل عشان الألوان. بس ايه وقت الفيديو ما يطولش معاكم. ادي موديل. تسلم ايديك. بصوا الموديل التاني برضو على ابانوب. ادي التاني اهو. بصوا كل ده معانا قلنا بكام؟ ب 230 جنيه. 230. ادي التالت اهو. كل ده معانا على 230 جنيه وكل موديل بالوانه يا جماعه مستورد. حلو قوي. بص كده الظهر. بص الظهر تحفه. كل ده ب 230 جنيه الشغل المستورد الشبابي كله بالوانه. بصوا الالوان اللي جايه المفرقعه دي. استنى هدلي اتنين كده مع بعض ناخد سكرينات. قلنا كل ده مستورد اصلي على 230 جنيه. رزق اللي يلحق. وده تحفه. لون وشكل وكله. كل ده ب 230 يا جماعه. حلو قوي. بصوا الشياكه دي كل ده ب 230 جنيه النهارده. آه لحد 2 اكس. والاثنين يلبس لحد 4 اكس. 4 اكس. طب حلو قوي بس والله. بس ال 4 اكس برضه متلبسه مش كبير. 3 يجيب 3. يجيب الثلاثة. تمام. كل ده معانا على 230. مش حابب لعب وبتاع في حاجات شغل برضه ساده كتير. ايه الجمال ده؟ كل ده ب 230 جنيه يا جماعه مستوردات. كل ده شغل اصلي مستورد. بص كده. تمام حلو قوي ده برضه. هادي قوي. هادي خالص. تمام تسلم ايديك. كل ده ب 230 جنيه يلبس 3 اكس اللي هو يجيب 90 كيلو. الله ينور. تمام عشان طب بس ما حدش يفتكر اللي مش حابب بس انا الحوض اللي جبت له بالياء. طب استنى لنا ناخد بس سكرين على ده. ده حلو قوي ده. كل ده معانا على 230 جنيه. تمام. ده التركي ولا ده المستورد؟ مفيش حد بقى يقول لك تركي ومش تركي. مفيش تركي. من دوت هو كله مستورد صيني. كله مستورد صيني. عشان نبقى الامانه موجوده برده في المحل. تمام تسلم. بصوا معانا برضو حاجه زي كده الياء. مش حابب برضو شغل الحوض. عايز اقول لك الياء بتبقى تحفه. تمام. اللي برضو مش حابب الشغل كان معانا ده ب 250 جنيه. 250 ده الياء يا جماعه مقاساته 3 اكس بس اتلبس 2. الله ينور. تمام لاني انا عارفه ده بس خامته رهيبه. بص الخامه بجد لاني عارفاه والله. ده كان من السنه اللي فاتت الخامه دي بس على اختلاف الموديل. تمام. كل ده معانا على 250 جنيه زي ما انتم شايفين. يجيب 2 اكس تلبيس. هو مكتوب عليه 3 بس هو يجيب 2 اكس. بص كده ده رسمه ثانيه. دي رسمه ثانيه من ورا. تمام. كل ده معانا على 250 جنيه اللي هي يا جماعه جنيه. بص كده رسمه ثالثه. حلو قوي. كل ده ب 250. اي رسمه بالوانها كلها تمام متاحه عشان وقت الفيديو. يعني ممكن حضرتك برضو توري لهم كده اهوت الالوان. بص كده. بص فاتوره الالوان. اللون الثاني الثالث الرابع الخامس والسادس. والسادس اللون ده جديد برضو. اه طبعا. ده بيكا ولا قطن؟ لا ده بيكا. ده بيكا. عامل كام معانا البيكا؟ 250 برضو. 250. كل ده معانا بيكا على 250 مستورد. شايفين دوت ابتدى تلبيسه كبير. ده اكس لارج. اه. الاكس يعني لارج ده يجيبنا انا. في لسه 2 اكس. الاثنين بتاعه يلبس 3. اه. وقلنا ده بيكا على 250 جنيه. تمام. تسلم ايدك. تاني. بس ده هو بجيب. في بيكا من غير جيب يا جماعه فده بجيب. بص كده.
بصوا كده معانا برده حلو قوي. ده عامل كام ده برده؟ كله 250. كل ده معانا على 250. اي تيشرت الياء يا جماعه لحد 3 اكس ب 250. نكمل مع بعض بقيت عرض المستورد. ده موديل تاني الياء برده. ده موديل رابع ولا خامس ولا عاشر؟ لا انا عايزاك ترفعوا لي بس اخد سكرين. وده عامل كام معانا ده تحفه؟ كل دوت 250. ده معانا 250. مقاساته ده لحد كام؟ برده لحد 3 اكس. لحد 3 بس 3 يجيب 2 يا جماعه للامانه. بس الخامه تحفه تحفه. كل دوت مستورد. كل ده مستورد ب 250. يعني دوت برده الواناته اهي برده عشان بصوا الاصفر بتاعه تحفه تحفه. كل ده معانا على 250 مستورد يا جماعه. ودي رسمه ثالثه اهي. تمام. العاشر. يعني ما تعدوش. كل ده معانا 250 جنيه يا جماعه لحد 3 اكس. ده بيكا والاثنين يلبس 3 بتاعه. تمام. في سنجل ليكرا وفي خامات بيكا. حلو قوي. ده برده كل ده 250 جنيه مستورد يا جماعه. زي ما انتم شايفين كده. تسلم ايديك. تمام. كده برده اهو. كل ده تحفه. ده حلو قوي. بحب انا الخامات دي قوي يا جماعه. ده اللارج بتاعه. كل ده معانا على 250. انا عايزاك تركز لنا بكام موديل فوق كده نعرف ناخد سكرين. بصوا يا جماعه ده الظهر بتاعه. كل ده معانا على 250 جنيه. تحفه. ده انا شفت الوانه هنا. تمام. بصوا حلو قوي. انا عايزاك بس تفرد لي لون مطرقع يبان كده. بصوا الجمال ده يا جماعه. كل ده معانا على 250 جنيه مستورد لحد 2 اكس. تمام. يبقى الكود 230 والياء المستورد 250. تمام. عندنا بقى عروض دلوقتي قمصان وبناطيل. القميص هيبدا من 100 جنيه. تمام. وعندنا بناطيل جينز هتبدا من 150 175 وتعالى نشوف. وعندنا شورت جينز ب 100 جنيه. وعندنا شورت جينز. وعندنا مايوه بحر عادي وخاص. يعني كملوا الفيديو مليان مفاجات ما شاء الله اللهم بارك. والموديلات اللي احنا شفناها الوانها كلها متاحه. هسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق وارقام للتواصل. وعندنا شحن بالقطعه لكل المحافظات. كل المحافظات لحد اجازه. لحد اجازه. تمام. كل يوم بنفتح من الساعه 11. تمام. لحد الساعه 9. لحد 9. 11 ل 9. تمام. ركزوا معانا. بحبكم في الله ويلا نكمل الفيديو بتاعنا. عايز اقول ان احنا عملنا الاوضه هنا كلها كل ما يخص القمصان. قمصان يعني وبناطيل. قمصان وبناطيل يا جماعه. الاوضه دي كلها تبقى معانا قمصان وبناطيل. تمام. هنبدا معانا النهارده بايه بقى؟ النهارده القميص اهو زي ما انتم شايفين كتان اهو. ده كتان مغسول. ايوه. مطرز كمان. بكام دوت؟ بكام معانا النهارده؟ ب 100. نقول ب 100. ب 100 جنيه. مقاسات لحد كام؟ لا مقاساته مش كبيره. يعني 2 اكس. يعني ده 2 اكس كتان مغسول ب 100 جنيه. تمام. ده لارج. ده معانا موديل تاني برده على 100 جنيه. اهو. ده اللارج بتاعه يا جماعه. تمام. على 100 جنيه زي ما انتم شايفين. الوانه الوانه كل ده معانا ب 100 جنيه. عايز اقول لك الكتان في اللبس الشيكه طبعا. يعني في ناس ما بتحبوش عشان التكسير بس. هو تحفه. هو شكله حلو قوي حتى لو مكسر والله بيبقى شكله تحفه. والنص كم بكام؟ ب 100 برضه. كل ده معانا على 100 جنيه. يلا ان شاء الله ما حد حوش. بصوا كل ده معانا كتان لحد 2 اكس يا جماعه على 100 جنيه بكل الوانه. تمام. تمام. برضه في قمصان في سكوز اهي. ليه الهواي. ايوه. عامل كام؟ كله ب 100. كله ب 100. النهارده كله ب 100 يا جماعه. وادي الالوانات بتاعتها. لحد 2 اكس معانا كتان مغسول وفسكوز على 100 جنيه. على 100 جنيه. تمام. نخش على حاجه ثانيه. نخش معانا حاجه ثانيه. اهو قميص زي ده. قميص ده برضه. انا هترفع لي اللونين كده وتقول لي سعره. كام معانا ده النهارده؟ 150 جنيه بس. ده ب 150 جنيه. لحد كام اكس؟ لحد 2 اكس برضه. لحد 2 اكس يا جماعه على 150. يعني دوت ميديم. ده الميديم بتاعه. لا مقاسه مرتاح برضه. مرتاح. على 150 جنيه. 2 اكس او اكس لارج لبسنا ميه كويس. حلو قوي قوي. ادي موديل كامل. تمام بالوانه برضه يا جماعه. وادي موديل تاني. ده العبايه برضه. لا ده العادي. بس كم عادي. ده ب 150. 150. كل ده معانا ب 150. العبايه. العبايه. في نص كم. استنى لنا عرض فوق بقى نبان كده. كل ده معانا على 150 جنيه. تمام عشان تمام المصايف. تمام لحد 2 اكس يا جماعه شغل المصايف كله. بمناسبه المصايف في عندنا مايوهات بحر. برضه موجود عادي وخاص. وهوريه لكم باسعارها برضه. استنى لنا اللونين المطرقعين دول. كام معانا النهارده؟ 150 كل ب 150 جنيه. الشباب المطرقع يا جماعه تسلم ايديك. حلو قوي قوي. تمام. كل ده ب 150. اللي مش حابب نص عندنا بكم اهو. ماشي. كل ده ب 150. في بنص. بصوا كده معانا كل ده معانا على 150 جنيه زي ما انتم شايفين. نعلى شويه. حلو قوي. نعلى مع بعض شويه اهو. في حاجات زي دي. تمام. دي كلها مستورده اهي. قبل ما نرمي كام؟ 200. 200 جنيه. ده مستورد. ده الميديم بتاعه يا جماعه على 200 جنيه. تمام. تمام. وده برده ب 200 جنيه. ده ثلاث الزراير تعتبر مخفيه جوه وعامل زي ديكور بس من بره كده كباسين. 200. وكل ده معانا على 200 جنيه بالوانه برده. تمام. تمام. وكل ده ب 200 جنيه مستورد. الشغل ده كله مستورد يا جماعه. كله مستورد على 200. تمام. والمستورد ال 2 اكس برده. لحد 2 اكس. طب استنى لنا اللونين ناخد سكرين دلوقتي حالا. ال 2 اكس اهو. كل ده معانا يا جماعه على 200 جنيه مستورد. تسلم ايديك. ال 2 اكس برده مقاسه مرتاح. بس خدوا سكرينات بقى بالله عليكم وتريحوهم برده. كل ده معانا على 200 جنيه مستورد لحد 2 اكس. تمام. تمام. ركزوا معانا في الاسعار عشان ما يختلطش عليكم الامر. عندنا ساده. في موجود الساده برده.
بصوا كده معانا. بص كده حلو قوي الساده، كان معانا برده كله 200، كله المستورد ب 200 جنيه. تسلم ايدك. لا وغوامق وفواتح كافيهات وبيجات، كل ده معانا ب 200 جنيه يا جماعه. طيب اللي حابب يلبس كتير الاسودات برده موجوده. موجود اللي هو كم ممكن يتني يبقى فيه شغل من هنا. بصوا كده اهو ده برده معانا على 200 جنيه. تسلم ايدك. اهو بص الالوان بقى بالوانه برده، يعني مش اسود بس، كله ب 200. تسلم ايديك. كله ب 200 كتير اهو زي ما انت شايفه، تشكيل كتير وده معانا برده 200. طب اللي مش حابب ده 200 برده ولا ايه؟ كل ده معانا مستورد ب 200، اسود زي كده برده على 200 جنيه، اشكال كتير ما شاء الله. اللي مش حابب برده بكم. تمام. بكم معانا قبل ما ترميه؟ كله 200 برده. كل ده معانا على 200 جنيه مستورد. اي قميص عندي مستورد ب 200 جنيه. تمام، كل ده مستورد على 200 جنيه لحد 2 اكس يا جماعه. بص ده كده شكله تحفه. اكس لارج. يعني لسه في مقاس اكبر. في اكبر تاني نمر. تمام، حلو قوي قوي. الوان برده متاحه ونقاشات. كل ده ب 200 جنيه لحد 2 اكس مستورد يا جماعه. الاسود بتاعه تحفه. كل ده برده على 200 جنيه لحد 2 اكس، قميص مستورد رجالي. تمام. نخش على عرض البناطيل. في لسه تاني قمصان 3 اكس 4 اكس لحد 14 اكس. تمام. بس دي هنخليها مع الاوضه الخاصه. تمام. هديكوا عرض البناطيل النهارده. انا عايزه بس اقول لهم ان انت خصصت مكان للمقاسات الخاصه. ايوه. مكان للقمصان والبناطيل. تمام. مكان برده للتيشيرتات الشبابي والفانكي والمستورد. صح كده. تمام. بص كده انا جبت لكم عرض النهارده ده هاتريك. ده هاتريك. مستورد رجل واسعه من تحت. تمام اللي هو رجالي. تمام. بكام دوت؟ بكام؟ ب 150 جنيه. ده معانا ب 150 جنيه هاتريك رجالي، حلو قوي والله. اهو المستورد. بصوا كده معانا ده الهاتريك المستورد الرجالي عامل معانا 150 جنيه النهارده يا جماعه عند بص فين. تسلم ايدك. العنوان في اخر الفيديو، لينك التليجرام اول تعليق والارقام على الشاشه. كل ده معانا على 150 جنيه. وادي الاسود وادي الكحلي. كل ده هاتريك يا جماعه على 150 جنيه رجالي مستورد. وادي التلجي. وادي التلجي. تسلم ايديك. كل ده معانا على 150 جنيه. ده الشبابي برده اللي عايزين عروض مش هجيب لها. لا جبت لها اي حاجه. ده شبابي عرض على كام برده؟ على 175 جنيه. ده ب 175. 175 خالص دلوقتي. تمام اهو 175. حلو قوي ده ب 175. تمام. ده مقاسات كبيره. تسلم ايديك. حلو قوي. في مقاسات صغيره. دول مش كميه برضه يا مكه عشان خاطر محدش يزعل. دول كميه للعرض للمتابعين. دول بس كل ده ب 175. البناطيله ب 150 عندي في حدود 60 حته، واللي هي ب 175 اللي انا بعرضها هم الشويه دول. تمام. 36 حته. حلو قوي. بس هنسيبهم للمتابعين. تمام. أنا كل ده معانا على 175. تمام. اهو في كل ده ب 175. في اليوزد والمخربش والساده، وبصوا ده مخربش برضه على 175. جبت لكم برضه في شراويل هوريكم كل تمام. حاجه دلوقتي. حلو قوي ما شاء الله. تسلم ايديك. تمام. طب اديكي كده عرض برضه نسخن الدنيا شويه. تمام. نحط لهم شورت جينز للبحر. شورت جينز بحر. خروج واي حاجه بكام دوت لمكه؟ بكام؟ ب 100 جنيه. ب 100 جنيه شورت جينز بحر ب 100. استنى لنا ناخد سكرين. عشان المصايب. ده شورت جينز رجالي ب 100 جنيه. ب 100. بمقاساته. بمقاسات كل المقاسات. حلو ده اصغر مقاس 32. ده اصغر مقاس. لحد 44. تمام شوف لنا مقاس كبير شويه ناخد عليه سكرين برضه. كل ده ب 100. المصايف. واللي يخرج كل ده ب 100 يا جماعه. حلو قوي ده تحسوه مقاس اكبر شويه. اهو ده شورت 40. شورت جينز رجالي على 100 جنيه. 100 جنيه حلو قوي والله تحفه. 44 كل ده معانا على 100 جنيه يا جماعه. شورت جينز رجالي بمقاساته. تمام تمام حلو طيب قوي. اللي عايز بقى ايه الجبردين؟ خروج برضه. الجبردين بكام معانا الجبردين؟ ب 150. ب 150 جنيه. السنه اللي فاتت ده على فكره. تمام ب 150 شورت جبردين رجالي. بص الاحمر بتاعه. كل ده معانا ب 150 جنيه الجبردين والخروج. يلا اللي رايح المصيف يقول لي عشان اروح معاه. تمام تسلم ايدك. كل ده معانا على 150 جنيه جبردينات الاخضرات يا جماعه. كل ده معانا على 150 جنيه الجبردين الخروج. تسلم ايدك. المستردة بتاعه كله ب 150. اللي مش حابب دوت جبت لك الكارجو بقى. الكارجو. كارجو حاجه مدمره الدنيا. برمودا. البرمودا ده يعمل عشان خاطركم انتم 200 جنيه. 200 جنيه البرمودا يا جماعه. الكارجو ب 200 جنيه. مقاساته ايه طيب؟ معاكي من 30 لحد 38. لحد 38 على 200 جنيه الكارجو يا جماعه البرمودا. وادي الالوانات كلها ايه. حلو قوي الوان. وبناطيله موجوده برده ولا ايه؟ ايه دوت؟ الكارجو بناطيله موجوده؟ موجوده برده. تمام. كل ده ب 200 جنيه الكارجو الجديد يا جماعه. تسلم ايديك. ابو سيفين بيضحي. حلو قوي قوي. وكل ده مستورد. كل ده مستورد. تمام. تسلم ايدك. الشراويل. جبت لك شراويل غلط سي. لحد كام اكس؟ انا عندي دلوقتي لحد 2 اكس. ب 150 لحد 2 اكس ب 150 الغطس. النهارده بالليل هيجي لي المقاسات الكبيره 3 اكس 4 اكس 5 اكس. عامل كام برضه؟ نفس الشكل دوت ونفس الخامه المستورده هتعمل 200 جنيه. برضه لحد 5 اكس ب 200 جنيه. تمام. بس لسه هيجي بالليل الموجود كده كده هيكون الفيديو نزل يعني. صح كده. تمام. نفس الاشكال يعني لحد 5 اكس ب 200 جنيه. تمام تمام حلو قوي قوي. ده غطس يا جماعه مستورد.
كل ده غطس مستورد. فيه اقطان ولا مفيش؟ فيه اقطان طبعا، لان الناس كانوا بيسالوني على الشراويل الاقطان. كم معانا النهارده؟ ب 225. ب 225 جنيه. عشان فعلا هي اللي زايده شويه. تمام. اللي كانت بتسالني حبيبتي على الشراويل الاقطان الرجالي اللوكس ب 225 موجوده. تمام. مقاسات لحد كام؟ لحد 2 اكس وتلبيسه كبير، وفي جاي 3 اكس 4 اكس 5 اكس برضو النهارده. النهارده برضو هيبقى نفس السعر؟ لا مش نفس السعر، بس مش عارف لسه سعر كام تكلفته بامان. تمام. بس المقاسات العاديه ب 225. تمام، ب 225 يا جماعه. تمام. المقاسات العاديه. اه، وادي الالوان كلها هي. الوانه الجديده كل ده اقطان ب 225. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كل ده ب 225، واللي موجود دلوقتي المقاسات العادية يا جماعة. خامة بنجلين. البنجلين خروج رسمي. أيوة. هي الباجي كده بجيبين كده. أيوة. كان معانا طيب قبل ما ودي استك. تمام. ب 175. 175 ده اللي هو الجبل بنجلين. تمام. لا بس ده البنجلين هو البيكا. صح ولا ايه؟ صح. عامل كام ده معانا؟ 175. 175 جنيه يا جماعة خروج. حلو جدا. كل ده معانا على 175 جنيه بنجلين بيكا يا جماعه خروج. تمام. تسلم. شراويل سوفت. شراويل سوفت. شايفه بناطيل وحاجات كتير ما شاء الله اللهم بارك. كم معانا دوت؟ ب 200 جنيه. ده ب 200. ده كحل غامق يا جماعه، وده افتح شويه. كل ده ب 200 جنيه بنجلين يا جماعه على 200. الجملي بتاعه تحفه. لا ورينا الجملي. كل ده معانا على 200 جنيه. عايز اقول لك ما ينفعش حد يجيب بنجلين ما يكونش عنده جملي. كل ده معانا على 200 جنيه ولا كام؟ 200. 200. مقاس واحد ولا مقاسات؟ لا مقاسات برضو من 30 لحد 40 وكله ب 200. تمام. تمام. البناطيل الجنس الزاره. الجنس الزاره. لا هجلنا اليمادي عشان الاضاءه. بصوا كده معانا برضو. قلت لكم برضو ان هو الباجي. الباجي ده باجي جبردين. اه ده مقاسات كبيره خاصه. مقاسات خاصه. اه من 38 لحد 46. لحد 46 عامل كام؟ ب 250 جنيه. 250 يا جماعه جبردين مقاسات خاصه على 250 جنيه. تمام. وادي هو الزاره. ده الزاره. ده زاره مستورد. زاره مستورد. كام رباعيه زي ما انتم شايفين اهي. حلو قوي. بس كده الخامه. الزاره اصلا شغلها حلو جدا على فكره. بكام دوت؟ بكام معانا الزاره؟ ب 270 جنيه الزاره يا جماعه. كل ده معانا على 270 جنيه الزاره. ده يوزد كده وشكله حلو قوي. تمام. طب اللي مش عايز بس ب 270 في ب 200 جنيه برضه زاره برضه مستورد. ده زاره برضه ولا ده ايه؟ اه اهي زاره برضه. زارة مستورد بس خامة قليلة شوية. تمام. عامل كام معانا؟ عامل 200 جنيه. 200 جنيه ده خامته أقل شوية ب 200 جنيه، بس الخامة كويسة برضو مش أقل قوي. لا خامة برضو الزارة حلوة والله. كل ده معانا ب 200؟ كل ده معانا ب 200 جنيه والألوان دي الجديدة يا جماعة. تمام. لسه جايبة منه اللون ده تحفة. طب اللي عايز شغل فاشون. شغل الفاشون. اللي هو التقطيع والخربشه والبويه والحاجات دي. كم معانا الفاشون النهارده؟ ب 300 جنيه. انا عايز اخد بس سكرين على قطعه. الفاشون يا جماعه معانا على 300 جنيه بكل اشكاله زي ما انتم شايفين. كل ده معانا ب 300. حلو قوي. ده زهره برده يا جماعه. تمام. بص كده كل ده معانا على 300 جنيه الفاشون الجديد الشبابي. تسلم ايدك. تمام. كل ده شغل جديد. الشبابي مقاساته لحد كام؟ لحد 38. لحد 38. تمام. احنا جبنا برضو الناس اللي كانت بتسال عن الجبردين. بنطلون الجبردين جبت لكم في الشقه اللي هو الرجالي. الرجالي بس مستورد. لا مستورد. حلو قوي. تمام. ده جبردين رجالي مستورد. تمام. تمام. في منه الالوانات حدود 8 الوان او 9. وسعره 250 برضه. 250 وده الجيب العادي. ده الجيب العادي والشقه على 250 جنيه زي ما انتم شايفين. الهاتريك رجالي المستورد يا جماعه. تمام. طيب معانا برضو تاني. اه البناطيل بقى الخاصه الكبيره خالص الناس الخاصة. اللي بتسالني عليها. تمام. ده اصغر مقاس. ده اصغر مقاس في المقاسات الخاصه. تمام. وسعره كام؟ اغلى بنطلون عندي 350 جنيه. 350 في المقاسات الخاصه وده اصغر مقاس فيها. عندنا لحد كام؟ 50 لحد 56. لحد 56 يا جماعه. ده 46. تمام. يعني لسه في 10 10 ارقام اكبر. 10. تمام. حلو قوي. قلت لكم برضه تيشيرتات خاصه النهارده عامل لكم عروض جامده جدا جدا ومعانا تيشيرتات لحد 14 اكس. عايز اقول لكم وريها لي ملايه. تمام. مش تيشيرت يا جماعه. كم معانا النهارده؟ 350 مقاسات خاصه يا جماعه مستورده. نفس المقاس دوت جبت له شورت للبحر. تمام. شورت يعني بحر لنفس المقاس ده. هتدلع برضه؟ لا هتدلعها برضه نوديها المصايف برضه وجبت لها شورت زي ما انت شايف. كم معانا شورت البحر؟ ب 100 المستورد. ب 100 جنيه شورت بحر مستورد. اللي مستغليه هنعمل ايه برضه؟ كل ده معانا ب 100 يا جماعه. استنانا ناخد سكرينات. كل ده شورت بحر مقاسات خاصه على 100 جنيه. 100 والمقاسات العاديه هتبقى عامله 90 والعادي ب 90. اه بص كده اهوت. ده كل دوت خاص اللي انا باخده. ده خاص يعني اللي جاي ده برضه يا جماعه. بص كده. بص هو اكبر من الشماعه بكتير. كم معانا قلنا ب 100؟ ب 100 المستورد. ب 100 جنيه مستورد مقاسات خاصه. مش حابب ال 100. تمام. ب 35 جنيه. 35.
بصوا كده النهارده اسعارنا ب 35 جنيه مايو البحر يا جماعه، حلو قوي على 35، بس ده المقاسات الشبابي. لا وفي منه خاص برضه، في خاص برضه نفس السعر ولا ايه؟ في برضه انا ممكن دلوقتي برضه عشان ايه بنفرد اللي بيطلع في ايدينا ده برضه ب 35 جنيه مايو بحر يا جماعه. في منه الخاص بتاعه، في الخاص بتاعه حلو، بس الخامه غير خالص يعني، دي غير دي للامانه، ومش وحشه برضو، بس الثانيه احلى. هي مش وحشه، كل ده ب 35 جنيه يا جماعه، بس في فرق برضو. طبعا في فرق طبعا، كل ده ب 35. تسلمي. في برضو بناطيل جينز زي كده، بناطيل جينز بص زي اللي انا لابسها بالظبط اهو، زي ده كده تمام. كم معانا النهارده؟ ديت هتبقى عامله 275، ده ب 275 جنيه، ده تقطيع يا جماعه على 275. اخر حاجه خالص هوريها لكم في اوضه البناطيل، الكارجو. الكارجو اللي مكسر الدنيا يا جماعه، بقى عماله تقول لي الكارجو والجارجو، هو مش موجود فعلا في السوق، بس انا عندي الحمد لله كميه كبيره خالص. الحمد ممكن لله. ممكن نبص على الشماعات عشان ده ممنوع اللمس، ممنوع اللمس، ممنوع الاقتراب. كم معانا النهارده الكارجو؟ ب 275، 275 جنيه الكارجو المستورد. تمام، كله ب 275 يا جماعه، الوانه كلها تحفه يا جماعه والله. ده الكارجو يا جماعه على 275 جنيه، المقاسات لحد كام؟ لحد ما 40، لحد مقاس 40. بصوا الكارجو اهو يا جماعه على 275 جنيه لحد مقاس 40، بكل درجات الوانه زي ما انتم شايفين. بص فين يا جماعه بيكسر الاسعار؟ احنا النهارده في شارع الجيش قدام محطه مترو باب الشعريه فوق صلاح الخولي بتاع الاحزاب. تمام، والعنوان بالتفصيل هتلاقوه في اخر الفيديو، كملوا الفيديو بقى. موعدنا من الساعه 11 لحد الساعه 9. تمام، 9 8 ونص يعني، حاولوا تبدروا شويه يعني. تمام ماشي، يلا بينا نكمل مقاسات الخاص. جينا لكم بقى المكان كله مقاسات خاصه واطفال، خاص والاطفال، والاطفال. وقلت لي اعمل لك عرض تقوم اطفال حلو، عندنا كل حاجه النهارده ان شاء الله باذن الله. نبدا بالبولو، بالبولو 3 لحد 10 اكس، ده لحد 10 اكس بولو. تمام تمام، ادي لون. سعره طيب كام ناخد على السكرينات؟ هنقول 170، 3 اكس 4 اكس 5 اكس لحد تمام. 5 ب 170 تمام. 6 8 10 ب 200. طب نخليه ب 190. حاضر يا مان، كتير 170 ل 200. حاضر، صدقيني بس عشان المقاسات انا هوريك الفرق. تمام، يعني دوت كده هوت بس 4 اكس، 4 اكس ده اللي هو ب 170. 170، 170 يا جماعه. عندي 12 لون، كل ده لحد 10 اكس ب 170 المرحله الاولى، والمرحله الثانيه المقاسات الكبيره على 190 يا جماعه مش 200. عملت لكم عرض الفرق برضه عشان محدش يقول اللي شايفين الفرق. بصوا يا جماعه ده بولو لحد 10 اكس ب 190 جنيه. تمام، عشان حلو قوي قوي، تسلم ايديك، حلو جدا جدا ده. تمام، ادي لون. تمام، وادي الاسود، وادي الاسود، كل ده يا جماعه 8 10، ده 6 8 10 اكس يا جماعه على 190 جنيه بولو مستورد. الخامات دي كلها شغل لوكسيات بالضمان يعني، اغسلوا وانتم مطمنين يعني. بصوا كل ده معانا لحد 10 اكس على 190 جنيه، انا بذكر لكم المقاس والسعر عشان ما حدش يختلط عليه. طيب نبص كده برضو، انا بدخل لكم القميص. تمام، ده زارا برضو ما شاء الله، اللهم بارك. بصوا الحاج تمام، عاملين عليه عرض النهارده ب 200 جنيه، ب 200 جنيه 14 اكس، لحد 14 اكس ب 200 جنيه يا جماعه القميص الكارو القمر ده. تسلم ايدك، بالوانه برده يا جماعه، كل حاجه بالوانه، في حدود 15 او 20 لون. تمام، 15 20 لون على 190، 200 بقى 200 سوري معلش، ده معانا على 200 جنيه يا جماعه لحد 14 اكس، لحد 14 اكس ب 200 جنيه، كل ده ب 200 لحد 14 اكس. تمام، نخش كده على العرض تاني، ده اللي ما شاء الله اللهم بارك يعني، حاجه كده. بصوا قد ايه، عايزاكم بس تشوفوا قبل ما نرميه كام ومقاساته ايه. يعني ده اول مقاس في البيج بيج بيج سايز، يعني ده اول مقاس وعامل كام معانا؟ نقول ب 150، 150 والاربعه ب 500، يعني ده لو هياخدوا قطعه تبقى ب 150 والاربعه ب 500. عشان برضو الناس ديت بصوا كده معانا برضو، ده قلنا لحد كام اكس؟ دوت بقى لحد 10 اكس، هيبقى معانا بكام؟ دي اول مقاس فيه اللي هو ال 4 اكس ده. انت قلت لي هيبقى العرض على 125 ل 4، طب نديهم بالقطعه ب 125. حاضر يا مكعني. تمام، مش بعرض يا جماعه، بالقطعه عادي على 125 مش 150. ده برضو استنى لي باخد سكرين على ده برضو، يعني عملت لكم اي قطعه من دول على 125 جنيه لحد 14 اكس تلبس. لحد 14. تمام، دي قطن يا جماعه، تاخدوها بالقطعه عادي مش عرض ال 4. تمام، بحاول على قد ما اقدر والله اعمل لكم اي خصومات او تاخدوا العرض قطاعي، يعني اللي هو العرض بيبقى ما شاء الله اللهم بارك ما شاء الله. ايه ده كل ده كم معانا؟ ده انا عايز اقول لكم امانهم مش باين من وراه اصلا، 125. كل ده معانا على 125 جنيه، يلبس معانا ايه 150 200 كيلو، يلبس افضل كمان صح كده؟ يعني عايز اقول لكم ما حدش عمل المقاس ده قبل كده وب 125 جنيه وبس يا جماعه، حلو قوي قوي، تسلم ايديك، تحفه. تمام، سنجل ليكرا، سنجل ليكرا مع السلامه،
عامل كام معانا السنجل لكرة؟ من 3 4 5 حاجات كلها رسومات بسيطة. لحد 5 اكس بكام؟ تمام لحد 5 اكس ب 200 جنيه. ب 200 جنيه لحد 5 اكس يا جماعة ده مستورد. ايوه تمام حلو قوي. المستورد كل ده معانا ال 5 اكس عامل معانا كام؟ 200 جنيه. 200 جنيه لحد 5 اكس. كلها رسومات على فكرة. هي كل رسمة مختلفة بألوانها برضو. كل ده معانا ب 200 جنيه لحد 5 اكس مقاسات خاصة. طب واللي عايز بقى فوق الخمسة جايب لك 6 8 10 12 14 لحد 14 اكس مستورد برضو. بصوا كمان يا جماعة شغل زارا ده برضو ولا ايه؟ زارا مستورد. تمام لحد 14 اكس بكام؟ دي كام اكس دي يا مكة؟ دي 10 اكس. دي 10 يعني لسه في مقاسين اكبر. تمام عامل كام؟ 250. 250 بصوا كده خدوا سكرين بقى القطعة اللي في ايده دي. كل ده معانا مستورد يا جماعة سنجل ليكرا لحد 14 اكس عامل معانا 250 جنيه بكل درجات الوانها زي ما انتم شايفين. الحاجات دي لوكسيات قوي يا جماعة. تسلم ايدك. في ايه تاني معانا؟ ادي الواناتها كل ده معانا 10 الوان على 250 جنيه لحد 14 اكس مستورد. تسلم ايدك. مستورد البولو برضو اللي هو اللي زي اللي شفناه المقاسات العادية. ايوه اهو ده الخاص بتاعه. لحد كام اكس؟ لحد 7 اكس. لحد 7 اكس عامل كام؟ يعمل 3 اكس 5 اكس 7 اكس يعمل 270 جنيه. 270 لحد 5 7 اكس يا جماعه الوانه برده كلها اهي. وادي رسمه ثانيه كل ده ب 200 وكام؟ 70. كل ده ب 270 جنيه لحد 7 اكس يا جماعه. تمام قمصان خاصه قمصان مقاسات خاصه نص كم. تمام الناس اللي بتسال بكام معانا برده؟ برده ب 250. 250 مقاسات خاصه لحد 10 اكس. لحد 10 اكس 3 اكس لحد 10. بصوا كده من 3 ل 10 اكس يا جماعه على 250 جنيه. تسلم ايدك بالوانه كلها. تمام كل ده معانا على 250 لحد 10 اكس. بصوا على الشماعه باين اكتر. 250 250 كل ده معانا يا جماعه. بصوا كده ب 250 لحد 10 اكس. حلو قوي. تسلم ايدك. ده اصغر مقاس يا مك. ده اصغر مقاس في الخاص ب 250 لحد 10 اكس موجود. تمام عندي بقى اولادي وعندي فساتين بناتي اخر دسته ببناطيلها. حلو ببناطيلها. ببناطيلها. تمام حلو. وعندي تيشيرتات اولادي. بصوا معانا برضو تشكيل. الناس اللي هتسال انا هعمل عليهم عرض. تمام عرض يعني ايه عرض؟ يعني مثلا هوفق لك تيشيرت بالبنطلون بتاعه. تمام هيبقى في حدود مثلا 250 في الحدود دي طقم كامل اولادي ب 250 جنيه. تمام والبناتي والبناتي نفس الكلام برضو. التونزات دي برضو بالبناطيل؟ التونزات وتحتيها بادي بالبنطلون بتاعها هيبقى عامل 250 جنيه. طب والله كويس جدا. وعايزه اقول لكم بس ان هي دي اشكال التيشيرتات زي ما انتم شايفين. والتونزات البناتي اللي هي الشيفون البابل يا جماعه بالاندر شيرت بتاعها واشكال منها كتير برضو كده. برضو يا مرحبا. تمام تعبتك معايا. انا برضو لا عينيا انا مش عايز افرد حاجه في الاولادي. تمام بصوا كده اشكالها حلو قوي. تمام تسلم ايدك. اهي اللي هيجي بقى يعمل له عليها عرض حلو. هعمل له بنطلون والتيشيرت بتاعه خروج وعلى قد ما اقدر هظبطها وتظبط الاسعار لكل متابعين القناه. عينيا تمام يعني اللي يجي لك يقول لك تبع قناه يوميات مكه وعايزين طقم حلو كده تظبط له السعر. عينيا. والنهارده برضه افكركم احنا في شارع الجيش مكتب ابو سيفين قدام محطه مترو باب الشعريه فوق صلاح الخولي بتاع الاحذيه. تمام بنفتح كل يوم من الساعه 11 لحد 8:30 9. تمام تسلم شكرا جدا. عينيا وكل سنه وانتم طيبين. وانت طيب. العنوان بالتفصيل هينزل لكم الصور حالا. هسيب لكم كمان لينك التليجرام في اول تعليق وارقام للتواصل. بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان. احنا واقفين دلوقتي قدام محطه مترو باب الشعريه وده مكتب ابو سيفين اللي عملنا منه الجوله النهارده. اقرب محطه مترو هتكون محطه مترو باب الشعريه يا جماعه. بصوا اللي قدامكم دي محطه مترو باب الشعريه. اول ما هتخرجوا على اليمين على طول هتلاقوا مكتب ابو سيفين تحت مطعم على طول تحته مطعم الوليد. بصوا ده مكتب ابو سيفين فوق زي ما انتم شايفين كده. اللي جاي من اتجاه بقى ايه محطه مترو باب الشعريه. اللي جاي بقى من شارع الجيش من اوله واللي جاي من محطه مترو العتبه من المسك الاول من اي مكان جاي فيه من اتجاه العتبه هيبقى جاي من الاتجاه ده. تنزلوا مترو العتبه تسالوا على اول شارع الجيش اللي عنده كوبري الازهر ده وتفضلوا ماشيين ومكملين بقى لبعد مولت سيبس لحد ما توصلوا لحد محطه مترو باب الشعريه اللي انا واقفه قدامها دلوقتي. بص دي محطه مترو باب الشعريه زي ما انتم شايفين وده مكتب ابو سيفين موجود فوق زي ما انتم شايفين في الدور الاول علوي تحته صلاح الخولي وتحته مطعم وليد. واللي جاي من الاتجاه الثاني ده هيكون جاي من ميدان باب الشعريه يا جماعه. اللي جاي من ميدان باب الشعريه يكون جاي من هنا. اللي جاي من اخر شارع بورسعيد من بعد مول بانوراما ويلف من عند ميدان باب الشعريه هيبقى جاي برده من هنا لحد ما يوصل عند محطه مترو باب الشعريه اللي انا واقفه قدامها زي ما انتم شايفين دي. بصوا محطه مترو باب الشعريه تحت كده قدام باب العماره هتلاقوا مطعم وليد على اليمين وصلاح الخولي على الشمال. بصوا دي يافطه صلاح الخولي زي ما انتم شايفين وفي محل برده شنط اسمه دبليو ام كده. هنكمل ونمشي بس بعده كده على طول
وفي مصر العمار برضو للكيماويات زي ما انتم شايفين، وده مطعم وليد مشهور ومعروف جدا طبعا، قدام محطة مترو باب الشعرية. هندخل مدخل العمارة اللي جنبه على طول ونطلع دور واحد، الدور الاول علوي. انا بديكم العنوان بالتفصيل عشان ما تسألوش اي حد خالص يا جماعة. المكتب كله لوكس ومستورد، مقاسات خاصة لحد تلبس لحد 120 و130 كيلو، ما شاء الله اللهم بارك، شغل كتير موجود في المكان. انا بس جبت لكم نبذة سريعة، وبينزل شغل جديد على طول. بحبكم في الله، ما تنسونيش في لايك وشير ودعوة حلوة كده في التعليقات، وما تنسوش اللايك يا جماعة، بيشجعني يخليني اعمل لكم جولات كتير. يلا انزلوا حالا بقى اضغطوا لي لايك. بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.